الزملاء الأعزاء، الزميلات العزيزات، في بداية الحلقة بتاعتنا اليوم أنا حابب إن أنا أشكركم شكرا جزيلا وعميقا من ردود الأفعال اللي احنا بنشوفها في الحقيقة على المجهود اللي بيبذل، رغم إن الكلام في القانون هو كلام يعني دمه تقيل. طبعا مش هيجي زي الكلام في الفن وأخبار الفنانات والمسائل اللي انتوا بتشوفوها دايما على اليوتيوب. على كل حال احنا هنتكلم اليوم في مسألة جدا مهمة وأهميتها في مدى ما يؤخذ من انطباع عن كلمة الاعتراف بالنسبة للمتهم. وأول ما كلمة اعتراف كده بتيجي قدام أي زميل من الزملاء بيلاقي نفسه إن هو مش لاقي مخرج للدفاع بتاعه عن موكله. وللأسف بأن كلمة الاعتراف خدت مدلول لم يأتي لا من القانون ولا حتى من التطبيقات العملية اللي احنا بنشوفها ولا حتى من أحكام محكمتنا العليا، محكمة النهضة. يا سادة، الاعتراف قولا واحدا ليس سيد الأدلة ولا حتى محصل عبد من عباد الأدلة، لأن هذا الاعتراف الذي يصدر عن متهم أولا له شكل، ثانيا له شروط، ثالثا هو مسألة تقديرية بحتة لمحكمة الموضوع، لها أن تأخذ به كله أو تأخذ بجزء منه أو تطرحه كله أو تعول عليه كله. فالاعتراف هو أن يقرر شخص عن نفسه بأنه هو ارتكب هذه الأفعال المكونة للجريمة، بعضها أو كلها. طيب، لو جه متهم اعترف عن متهم تاني، هل هذا الاعتراف مقبول؟ هذا الاعتراف لا يكون مقبولا أبدا، ولا يعد إلا كونه شهادة من متهم على آخر. وطبعا في هذه الحالة لا يصلح مطلقا إذا كان هناك 2 متهمين وواحد من المتهمين اعترف على المتهم الآخر، لا يصلح أن يدافع عنهما محامي واحد، وإذا تولى الدفاع عنهما محامي واحد هيكون ده في بطلان، وهذا الحكم هيكون منعدم قانون. فإذا لابد أن يكون عن كل متهم محامي للدفاع عنه في حالة اعترافهم على بعض أو اعتراف حد على الدين. طيب، المتهم، وإحنا بنشوف مسائل عملية كتيرة جدا خصوصا في تحقيقات النيابة العامة، حينما يطلى أمر الإحالة على المتهم وإحنا بنبقى قاعدين في قاعة المحكمة بنشاهد كتير قوي من الاعترافات اللي هي وردت على لسان المتهمين. وفي الحقيقة 90% من هذه الاعترافات هي باطلة قانونا. ليه؟ لأن احنا زي ما قلنا إن الاعتراف لابد أن يصدر عن الشخص نفسه، عن إرادته الحرة، دون أن يكون هناك وعد أو يكون هناك تهديد أو يكون هناك تغييب المتهم. يعني ايه هذا الكلام؟ يعني أنا ما ينفعش أبدا إن يكون متهم موجود في تحقيقات النيابة العامة وهو قاعد فيقول له السيد الأستاذ وكيل النيابة أنت بس لو اعترفتي أنا هاخد سبيلك دلوقتي. هذا الاعتراف يعد باطلا. أو إنه يقول له إذا أنت ما اعترفتش أنا هعمل فيك وأسوي وي وي وي. هذا الاعتراف يعد باطلا. الاعتراف الذي يصدر عن إكراه لا يعد اعترافا ولا يعتد به لا شكلا ولا موضوعا. والاعتراف الذي يتليه محامي عن موكله أيضا لا يعد اعتراف. إزاي هذا الكلام؟ يعني لو وقف محامي قدام المحكمة وقال له يا سعادة الرئيس أنا الموكل بتاعي
فعل هو قال لي ان هو ارتكب هذه الجريمه. حتى لو المتهم سكت عن هذا الكلام لا يعد ذلك اعترافا، لان الاعتراف لابد ان يصدر عن الشخص نفسه، وان يعترف على نفسه وليس على اخر. طيب احنا لما نقف ونقول ان المحكمة سألت المتهم عن التهمة وأقر بها، وما هو ما يسمى بالاعتراف القضائي، هل في هذه الحالة هذا الاعتراف يكون منهي للقضية وأن تأخذه المحكمة مأخذ الجد وأن تنزل على المتهم حكمها الجنائي؟ ليس بالضرورة ذلك، لأن المحكمة لها سلطة، المحكمة العليا أعطت لمحكمة الموضوع سلطة تقديرية مطلقة في أن تأخذ بهذا الاعتراف أو لا تأخذ به. نفترض جدلا بأن الاعتراف اللي صادر عن المتهم دوت لا يتوافق مع مجريات القضية، مع واقعات الدعوة، هو اعترف بيه عشان يستخبى عن حد تاني، حد من أعزائه، سواء زوجته سواء أخوه سواء أبوه، هو مش عاوز يحطه في هذا الموضوع وقدم نفسه بالنيابة عنه. فمحكمة الموضوع هي التي تأخذ هذا الاعتراف وتمحصه وتفحصه وتشوفه إذا كان هو يتوافق مع واقعات الدعوة أو لا يتوافق مع واقعات الدعوة، فتطرحه جانبا ولا يعد دليل من أدلة الدعوة مطلقا. يبقى مسألة الاعتراف اللي متاخد عنها فكرة بأن هي بتقفل الباب مطلقا على الدفاع في أن هو يقوم بدفاعه، هذا كلام مش مظبوط ومش سليم. بالعكس، حينما يأتيك الملف وتجد أن أمر الإحالة فيه اعترافا لابد أن تفحص ما هي الظروف التي وضعت المتهم في أن يدلي بهذا الاعتراف، وهل هو بالفعل اعتراف صريح ومأخوذ مأخذ بوضوح، ولا إن هو ضمنيا. يعني إيه؟ يعني النيابة العامة تفتق ذهنها على أن المتهم حينما قال بأنني كنت على علاقة بهذه الفتاة وكنا بنخلو بأنفسنا أيام طويلة، تفتك في ذهنه بأن هو بالفعل هو من ارتكب جريمة الاغتصاب، أو هو من ارتكب جريمة القتل، أو هو اللي كان مشترك فيه. هذا لا يعد اعترافا، هذا استنبطته النيابة العامة. فما ينفعش تيجي النيابة العامة في أمر الإحالة في ملاحظاتها في آخر أمر الإحالة تقول لك إيه؟ وحيث أن المتهم قد اعترف على نفسه لأنه قد قال بأنني كنت على علاقة بهذه الفتاة. ده كلام غير مقبول، لا شكلا ولا موضوعا، لا يمكن بأي حال من الأحوال أن تقبله محكمة الجنايات أو محكمة حتى الجنح. ولا يجي مأمور الضبط القضائي في محضر الاستدلال يقول لك وقد اعترف المتهم أمامنا بكذا وكذا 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 وكذا، وبعدين يديله يقول له وقع هنا يوقع، فيبقى هذا اعتراف. هذا ليس اعترافا، ولا يمت للاعتراف الصريح الصادر عن إرادة حرة، لا يعد هذا اعتراف بأي حال من الأحوال. فمسألة الاعتراف مسألة جدا حساسة، ولا بد أن تبحث وتقتل بحثا من المحكمة حينما تسطر حكمها على متهم. ليه؟ لأن في الحقيقة في بعض المتهمين الذي يتم التحقيق معهم أمام النيابة العامة متهمين أجانب ليسوا بعرب، وفي قوانينهم سواء كانوا إنجليز أو غير إنجليز الاعتراف في التهمة الأولى يعفيه من العقاب. فيجي السيد الأستاذ وكيل النيابة المحقق وهو يعلم ذلك يقول له بس أنت يعني دي تهمتك الأولى، أنت تعترف
وتقول لنا ان انا ارتكبت كذا كذا كذا، عشان يعني هو يعني يريح نفسه من الاسئله الكتيره قوي وما يقعدش يدور على ادله تانيه. فطبعا هو عاوز يخلو سبيله، الشخص دوت مش عاوز يستمر حبسه احتياطيا، فيقوم قايل هذا الكلام ويوقع عليه. هذا لا يعد اعترافا، وهذا وعد للمتهم بأشياء لا تجوز قانونا، فيعد هذا الاعتراف باطلا بطلانا مطلقا أمام المحكمة. يعني هذا الكلام، كمية الاعترافات اللي احنا بنشوفها قدام محكمة الجنايات دي لا تعد دليلا هاما من أدلة القضية؟ لا تعد ولا تصلح، وزيها زي أي دليل قابل لأن يكون صحيحا أو يكون غير صحيح، وأن تقبله المحكمة أو لا تقبله المحكمة. فأنت لما يجي لك قضية حتى ولو كانت جناية كبيرة وفيها شفت فتحت أمر الإحالة ولقيت في صدر أمر الإحالة بأن هناك اعتراف صادر من المتهم، ما تخافش وما تقولش إن باب الدفاع اتسد عليا. بالعكس، اقعد مع موكلك واتكلم معاه وافهم منه ايه هي الظروف التي جعلته يصدر منه هذا الاعتراف. ما قد يكون هذا الاعتراف يصدر منه، قد يكون اتكتب كده وهو وقع عليه خلصه يعني. فمسألة الاعتراف يا سادة استقرت جميع أحكام المحاكم العليا على أنه هو مسألة تقديرية بالنسبة للمحكمة، في أي حال من الأحوال لا يجوز التعويل عليها. لا بقى هو سيد أدلة ولا هو بقى يعني حصل حتى نص دليل. ونحن هنا نحذر أن يطلق المتهم وحيدا، سواء تؤخذ أقواله في محضر الضبط محضر جمع الاستدلالات أو بتؤخذ أقواله أمام النيابة العامة. لأن في الحقيقة في أمور بيتم نصبها للمتهم حتى تدفعه دفعا إلى أن يقول أنا بالفعل من ارتكبت هذه الجريمة. وطبعا في غياب محاميه الأمور بتمشي سلاح مداح. فالمحامي وفقا للقانون ووفقا للدستور لابد أن يكون مع موكله ولا يفرق بينهما أحد. طب هتيجي تقول لي السيد الأستاذ وكيل النيابة قال لي لا ما تحضرش معايا، صح، ومن حقه وفقا لنص المادة 100 من قانون الإجراءات الجزائية. تقول له لو سمحت اثبت لي في محضر التحقيق بإني أنا حضرت مع موكلي فلان الفلاني والنيابة العامة الموقرة رفضت حضوري وحضوري معه للتحقيق. لابد أن تثبت ذلك في محضر التحقيق وتاخد بعضك وتمشي. طيب هيجي ده هتحتاجه في إيه؟ هتحتاجه فيما بعد سواء في محكمة الجنايات أو في استئناف هذه الجناية أو حتى في النقض الخاص بهذه الجناية. تكلم محكمة النقض وتقول لها يا محكمة نقض بصي على محضر التحقيق اللي تم التحقيق معاه مع موكلي في النيابة العامة. النيابة العامة منعتني من إن أنا أكون متواجد مع موكلي أثناء التحقيق معاه. ده كلام لابد أن يكون في ذهن كل محامي، لأن دي حماية لموكلك اللي بيجي وبيتفق معاك وبيديك أتعاب. يبقى لابد أن تقوم بواجبك في وعملك معه بألا تتركه وحيدا أبدا. طيب هل هناك مسائل أخرى في الاعتراف حتى لو صدرت عن المتهم نفسه لا تقبل
أمام المحكمة؟ نعم، نعم. هناك اتفاقيات قد تكون ما بين المتهم وآخرين على أن يقوم بهذه القضية ويعترف بها حماية لشخص آخر. في هذه الحالة المحامي النبيه اللي عينه واسعة وفاهم وباصص على كل كلمة موجودة في الملف بيوازن ما بين هذا الاعتراف الذي أقر به موكله أمام التحقيقات النيابة العامة أو حتى الاعتراف القضائي الصادر في ساحة القضاء أمام محكمة الجنايات أو محكمة الجنح، ويقدر يشوف إذا كان هو يتوازن مع هذه الوقائع ولا كلامه في اتجاه والوقائع بتاعة القضية في اتجاه تاني. ليه احنا بنقول بأن الدعوة الجنائية هي دعوة منطقية؟ يعني ايه منطقية؟ يعني سلسلة بتشد بعضها بعض. ما ينفعش ابدا انك انت تبقى ماسك طرف السلسلة من ناحية وتلاقي الناحية التانية غير مرتبط بيها خالص، هتبقى مش بتاعتها ولا علاقة لها بها. مسألة، أعيد تاني، مسألة الاعتراف هي مسألة قد يراها البعض بأن هي صعبة في أن يقوم المحامي بتأدية الدفاع، ولكن من وجهة نظرنا ومن وجهة نظر القانون ومن وجهة نظر أحكام المحاكم العليا اللي هي استقرت عليها بأنه لا يعد دليلا مطلقا ضد المتهم، بل أنه دليل مطروح على المحكمة تقبله أو ترفضه، تقبله كله أو ترفضه كله، أو تقبل جزء منه أو ترفض جزء منه. أرجو أن أكون قد أوضحت هذه المسألة بتفصيل، وياريت إن كنتوا ترجعوا للأحكام محكمة النقض المصرية تحديدا في هذه المسألة، هي مسألة الاعتراف. شكرا جزيلا، وحلقتنا الجاية في موضوع كمان مهم جدا أكيد هكتب لكم عليه. مع السلامة.